نطلع هلا على ال function اللي موجودة هون. ال function، في منكم ناس ما استعملش Simulink قبل هيك، مزبوط؟ فعندي هون هذا file عبارة عن Simulink file. ال Simulink file ايش ال extension تبعته؟ dot MDL. MDL اللي هو موديل. كيف بفتح ال Simulink؟ فتحنا Simulink file قبل هيك في المحاضرة. هلا نبدا من ال MATLAB. هي عندي ال MATLAB، هذا ال command window اسمه. هون عندي ال variable window، راح يبين معي ال variables. اذا في عندي variables قيم معينة راح تبين معي هون. هذا ال command history وهذا ال file names. اذا بدك تركز على ال command line بامكاني اعمل له extension زي هيك. خلينا اعمل له، اذا هذا اسمه ال command window، منه بقدر ادخل instructions و commands، وبقدر احط مثلا X C بتساوي، او X بتساوي 3، Y بتساوي 10، وبرجع لي مش هيك. وبقدر اعمل Z بتساوي X plus Y، okay 13. هذا هو، هذا طبعا ممكن احط هاي ال commands احطها في M file، واظن حطيت انا شيء ب M file، حطيت command ما شفته ال M file. هلا اذا بدي افتح ال Simulink، بفتح ال Simulink من هون. شايفين هذا ال command اللي موجود هون او ال icon اللي موجود هون، نكبس عليه، هي فتح معي. هاي اسمها ال library browser. ال library اللي هي المكتبة تبعت ال blocks اللي موجودة هون. هي هون عندي blocks مختلفة موجودة هون، بقدر اسحب هدول drag and drop، drag and drop بقدر احطهم. بدي اعمل file جديد الان، حتى اعمل new file. هي صار عندي file جديد من هون لسه ما لوش اسم. بقدر اسحب ال functions اللي بدي اياها، بسحبها بعمل drag and drop، بصير عندي file جديد. خليني اخذ مثلا، بدي اخذ انا sinusoidal waveform. هاي عندي sine wave، ناخذ ال sine wave من هون. واي block اذا بتعمل double click عليه بيفتح، تقدر تعمل ال parameters، تغير ال parameters تبعت هذا ال function. مثلا هون ال amplitude لل sine wave 1، ال frequency in radians per second مثلا 1 radian per second. بعدين بدي اعمل display لهذا ال sine wave، فراح انزل على ال sinks من هون وباخذ scope، هذا ال oscilloscope. ولو ببساطة شبكت ال oscilloscope هون، فترة ال running اللي بدي اعملها بدي اعمل 10 ثواني، ممكن اخففها من هون، خلينا نعملها 200 millisecond ونعمل run. هلا حاطين احنا 1 radian per second. طيب خلينا ارجعها هاي ل 10، نعمل run. هاي عندي واضح انها sine wave. اخذت بس انا من source ودخلته على oscilloscope وشفت ال output. هلا بدي افهم انا فكرة ال sample and hold signal. شوفوا ايش راح اعمل. راح اخذ اروح على ال discrete، في عندي هون discrete blocks، وال discrete blocks راح تشوفوا فيهم ايش في اشياء شايفينها انتم قبل هيك. عندي Z minus 1 على Z اللي هي integrator، block diagram، discrete derivative. في كمان عندي filters، ما راح ندخل بال filters، وممكن احط كمان transfer function، discrete transfer function. انا بس راح اخذ الان zero order hold. هي unit delay، شايفين ال delay؟ بامكاني شو راح يعمل اذا حطيت 1 على Z بطريق ال signal؟ راح ياخرها by 1 T، راح ياخرها by 1 T. اذا خليني اخذ هذا، خليني احط ال unit delay هون، وراح اخذ كمان zero order hold، وخلينا نعمل العمليات كلهم هدول عليها. فراح افتح الان هاي، وراح احط اول شيء zero order delay، اذا بدي اطبق zero order delay على هاي ال signal، وبعدين راح اعملها اللي عملت لها zero order delay راح اعملها delay by 1 unit حتى اشوف اكثر من signal على ال oscilloscope. ايش بدي استعمل؟ multiplexer. multiplexer هون، وال multiplexer بدي له 3 inputs. بدي اشوف ال signal الاصلية ال analog، بدي اشوف لما عملنا لها zero order hold، وبعدين لما عملنا لها unit delay. فخلينا ناخذ 3 inputs، راح اعمل double click عليه، راح اغير عدد ال inputs ل3. شو راح يعمل هذا ال multiplexer الان على ال oscilloscope؟ راح ياخذ الثلاث signals هذول وراح يدخلهم على channel واحد على ال oscilloscope، بس راح يكونوا ايش؟ superimposed على بعض، محطوطين فوق بعض. اذا خليني اخذ الان، راح اخذ هاي النقطة اللي هي ال channel الثاني، تبع ال multiplexer، وراح اخذ النقطة هاي اللي هي ال analog signal الاصلية، اذا صار عندي اول channel ايش راح يكون؟ راح يكون ال signal ال analog الاصلية راح اشوفها، بعدين راح اشوف ايش اثر ايش؟ اثر ال zero order hold على هاي ال signal، وبعدين راح اشوف ال unit delay. هلا احتمال كبير ال zero order hold وال unit delay ايش يطلبوا مني؟ ايش في شيء ما اعطيته اياه لل system؟ T. ال sample time ناخذه 1 second، خلينا ناخذه اقل شوي، خلينا ناخذه 0.2 of a second. Minus 1 for inherited، راح ياخذ ال T اللي موجودة في اي مكان في ال system، عشان ما اضلش ادخل T، لانه المنطق ايش يكون؟ انه T ايش؟ نفسه لهم كلهم، فاذا اعطيته لواحد منهم البقية كلهم راح ياخذوه. To inherit ايش معناها بالعربي؟ ايش inherit معناها باللغة العربية؟ To inherit يرث، فكانه ايش بيعمل؟ كانه يرث، يعني بياخذ القيم اللي القيمة اللي انا اصلا حطيتها لل blocks الثانية. خلينا نشوف هلا شو بصير معنا لما نعمل. خلينا نطلع نشوف شو عندنا، ايش عندنا؟ اول شيء هذا اللون الاول، هذا كان اول channel اللي هو هذا اللي هو ال sinusoid الاصلية اللي هي في ال analog، مش هيك؟ الماجنتا، اللون ال magenta، ال magenta ايش؟ بنفسجي. هذا اللي من هون ايش عمالنا بعمل على ال signal؟ عم نعملها sample و zero order hold. فلاحظوا ال signal هي هون كانت zero، فظلت محموله او ظلت حافظ ال signal طول الفترة هاي، بعدين ايش صار؟ اخذنا القيمة الجديدة، لما اخذنا القيمة الجديدة شو عملنا؟ Zero order hold، zero order hold. وهاي من وين اجت القيمة؟ T. T، انا اعطيته اياها، مش هيك؟ مش احنا حطيناها، وقديش قيمتها؟ المفروض انها 0.2، يعني المفروض 5 من هذول، هي وحده، اثنتين، ثلاثة، أربعة، خمسة، هي 1 second. بعدين شو عملنا بعدين عليها؟ ال sine، ال sine اللي هو هذا ايش؟ اخضر مزرق، هذا ال sine، عملنا delay by 1 Z عليها، فشو عملنا ال signal الاصلية اللي موجودة هون ايش عملنا؟ اخرناها by 1 Z، لو حطيت 2 1 على Z square شو بيعمل؟ Delay by 2 T. ال reference تبعنا كله T من وين اجى؟ اجى من block واحد حطيناه، والثاني عمل له inheritance اخذه، فبتلاحظوا ال signal ال magenta هي ال sample hold لل signal الصفراء لل sinusoid، والثاني هي عبارة عن delay by 1 T على هاي ال signal.